واللي حاب يبان ما يبانش في تيك توك، فهمت؟ وين يبان؟ فهمت خو؟ اللي يحب يبان ما يجيش يبان في تيك توك باش ديروا لك les abonnés والزبي وتطلعوا مع عباد مقودين ديروا بهم track. انا قحبه ما ندير بحشوني يما track. انا كي نحب نبان نبان وحدي، فهمت؟ وانت باين ويحكموك في البلاد ينيكوك. مانيش نسمع فيكم تقول هضر هبط حشوني يما، هبطوا ما تخليش كايا. انا خليني نهضر الحاج ستيف، راك طيح باليما شغل بالك يما عجوزه. كنت ندير كوناني في الجزائر نديرها لك في ال live معاها، نقول لك عاود طيح ونقود. معليش يا الزبي، انت تعرفني باش تهضر مساس الديم. هبط ربو ويتحلب، déjà كي راه قاعد هنا معانا ويتحلب. هبط يا ستيف، normal انا نقصر معاك عادي. معليش هبط، ما تقصر مع الزبي، ماني حارب نعرف انت شكون يا خو باش نحاكم راسي. خاسر كي راك طيح تبين بليك خايف، فاهم؟ يا خو معليش تغلط تقول لهم اسمح لي ما كاين والو. انا ما نخافش، الناس تعرفني، انا الناس تعرفني. وين على بالي شكون انت؟ بالك انت انسان في حومتك تاع سقله، راك لاحقك تهضر معايا تطيح لي قيمتي. هبط قوي هبط. يا خو انت في حومتك compagnie، يا خو compagnie مع les amis.